Alhamdulillah, bismillah, تتمة ديال التوتوريال. بالنسبة لا troisième partie غادي نصاوبو بإذن الله لو فيرسو ديال الديبليون. بما هاد لا بارتي اللي عندنا في هاد المكان أنا ندير ريدوير، غادي نرجع لميكروسوفت بوبليشر. فأول شي غندير كليك على لا دوزيام باج، وأول شي غادي نبدا بها غادي نرجع لو ديسان أو لو ريزولتا فينال هو هاد ليماج اللي عندنا في هاد المكان. ملاحظة هاد ليماج يعني كيفاش غادي نصاوبوها بنفس لا ميثود أو بنفس الطريقة اللي صاوبنا هاد لو فولي اللي عندنا في هاد المكان. فغندير ريدوير، غادي نمشي لونجلي اللي هو انسيرسيون، دائما في لو جروب illustration، ومن بعد لو بوطون اسباس ريزيرفي بور اون ايماج، ان كليك ونديبلاسي هاد لاسباس في هاد المكان بحال هكا. بعد لي سي بون ندفع اليمين حتى نوصل هاد لا ريغل، بمعنى هاد لا ليميت اللي عندي هنايا. كذلك ندفع من الاسفل مثلا بهاد الحجم بحال هكا، ومن بعد غادي نغومبلاسي، غادي نقاد هاد ليماج بحال هكا بانت لي من الاعلى ما مقاداش. فغادي نغومبلاسي هاد ليماج بهاد ليماج اللي عندي في هاد المكان، فقط كليك ومن بعد كليك على لو بوطون ونغليسي حتى نوصل ليماج او لاسباس ريزيرفي هنا. فريزولتا عندي بهاد الشكل. او ميم طون انا غادي نرجع لو فيشي بي دي اف، غادي ندخل لا دوزيام باج اللي هي لو فيرسو، وغادي نزومي واحد شويه. بالنسبه لهاد ليماج اللي عندنا هنايا عندها بوردور في هاد المكان كما كاين، لاحظوا هنا كما تيتلاحظ بوردور بلو بلو. باش نوصل هاد لو ريزولتا نسيليكسيوني ليماج، نمشي لونغلي اللي هو فورما، ومن بعد عندنا بوردور دو ليماج غادي ننزل مثلا لا كولور بلو في هاد المكان. او ميم طون غادي نفضل مثلا نزيد في الحجم ديال ليبيسور ديال البوردور في لو بوطون افي دو ليماج، او سمحوا لي غلط، لو بوطون دائما بوردور دو ليماج. عندنا لوبسيون اللي هي ابيسور، ومن بعد مثلا غادي نزيد واحد ليبيسور مثلا 3 هنايا، كليك ومن بعد عندي واحد ليبيسور هنايا. وكو مثلا بان لكم ليبيسور مثلا ما باينش مزيان، فتيبقى الاختيار ديالكم تعزلوا ليبيسور على حسب القيمه اللي بانت لكم مناسبه. فبانت لي هاد كات هنايا مثلا بشكل ايجابي مناسب هنايا. فوصلت هاد النتيجه سي بون. غادي نرجع لو ريزولتا فينال. من بعد ما جبنا ليماج غادي نصاوبو هاد لو ريكتونغل اللي عندنا في هاد المكان. غندير ريدوير، غادي نمشي لونغلي اللي هو انسيرسيون، ومن بعد عندنا بوطون فورم وغادي ناخد ريكتونغل. ندير ديسان دان ريكتونغل. اول شيء غادي نحيدلو مثلا لا كولور دو فورم هنا او كونتور دو فورم، نقول ليه سون كونتور. وبالنسبه لا كولور غتكون لا كولور بلو هنا رومبليساج، ومن بعد هاد لا كولور في هاد المكان كليك نغليسي مثلا ما يكونش داخل بزاف، غير واحد شويه هنايا، ومن بعد كليك ونغليسي حتى نوصل هاد المكان. فعندي سي بون، ولكن كاين واحد المشكل. غادي نزومي ولاحظوا هاد لا فورم ربما تقد تجي مثلا بالخطا اللي نافي دفعتها بحال هكا وتجي من الاعلى ديال ليماج. فحتى لو وقعت في هذا المشكل كليك على لا فورم، ومن بعد عندنا فورما، ومن بعد لوبسيون اللي هي ريكولي باش تكون لا فورم من الخلف وليماج من الاعلى. فغندير افيشاج ومن بعد باج اونتيير غير باش تبان لو ريزولتا كامل. فوصلت هاد ليتاب غادي نرجع دائما لو ريزولتا فينال. فغادي نجيبو لي تيتر باراغراف كذلك، وغادي نصاوبو هاد لي فورم اللي عندنا هنايا. فغادي نفضل نبدا بلي فورم. غندير ريدوير، وبالنسبه لي فورم ما عندناش لي زيماج ديالهم، غادي نخدم بلوبسيون اللي هي انسيرسيون، ودائما في لو جروب illustration عندنا لوبسيون اللي هي ايماج اون لين. ملاحظه هادو لي زوبسيون جداد ديال مايكروسوفت 2010. فعندنا لو موتور دو ريشيرش انتيغري ديال مايكروسوفت اللي هو بينغ انتيغري في مايكروسوفت اوفيس. فهنا فقط غادي نكتب ان اونطري بلو كلافي، هو تيمشي يقلب على لي زيماج اللي عندهم علاقه مع لو ان في هذا المكان. هنا افيشي تو لي ريزولتا ويب، ماشي مشكل، غندير كليك ومن بعد عندي ليماج هنايا. غادي نفضل هذيك ليماج، غادي نشوف هاد ليماج اللي عندنا هنايا عاطيه بلو روج هنايا، كليك ومن بعد انسيري. فليماج هنا سي بون، كليك ومن بعد نجليسي بحال هكا باش نبدل الحجم ديالها، نصغر الحجم ديالها واحد شويه مثلا بانت لي مزيانه بحال هكا. بوطون دروا، غادي نعاود بوطون دروا كليك ومن بعد شيفت بلو كلافيي كوبي ايسي، ومن بعد بوطون دروا شيفت بلو كلافيي كوبي ايسي هنايا. ففقط هذا ندير كليك اونغلي فورما، ومن بعد في لو جروب اللي هو اجوستي عندنا لوبسيون اللي هي رومبلاسي ليماج، ان كليك ومن بعد نمشي نرومبلاسي ليماج بار اون اوتر ايماج. دائما نفس لاستوس في ريشيرش ديماج بينغ، غادي نكتب دو اونطري بلو كلافيي، وغادي نمشي نقلب على لي زيماج اللي عندهم علاقه مع دو. هنا دائما نفس لي زيتاب، كاشي هذا، من بعد عندنا ليماج في هذا المكان كليك انسيري، ومن بعد تي انسيري ديريكتومون في ليماج. بحق بغيت واحد ليماج تكون بلو روج ماشي بلورانج، غندير انولي، ومن بعد نفس الخطوات
هنايا remplacer دائما دو في هذا المكان afficher tout لا بزاف عندنا هي هذه كليك هنايا انسيري بهذا الشكل ومن بعد بقات هاد ليماج اللي عندنا في هذا المكان دائما اونغلي فورما نفس لي زيتاب رومبلاسي ليماج ومن بعد 3 اونتري بلو كلافيي نفس البروسيدور غادي تعاود ومن بعد نمشي نقلب مثلا هادي بلو روج انسيري فعندنا بهذا الشكل هنايا. فوصلت في هاد ليطاب غادي نسيليكسيونيهم كاملين هادو ودائما في لونغلي فورما عندنا لو جروب اللي هو اجوستي غادي نشونجي لا كولور ديالهم فمثلا نعطيهم هاد لا كولور بلو بهذا الشكل هنايا فدغيا تحصلت هاد النتيجه اللي كاينه هنايا. في نفس الوقت غادي نرجع هنا لو ريزولتا فينال وغادي ناجوتي هاد لي فلاش اللي عندي في هاد المكان. هاد لي فلاش فقط هما دي فورم فغادي نمشي لانسيرسيون ومن بعد عندنا فورم في هاد المكان وعندنا هاد لي فورم هنا غادي نقلب على نفسهم كاين بهذا الشكل هما هادو. لاحظوا هاد لا فورم اللي هي فلاش دروات ومن بعد غي فقط كاين اليمين واليسار فكليك هنايا وندير ديسان بهذا الشكل. غادي نحيد كونتور دو فورم يكون سون كونتور وبالنسبه لا كولور غادي نفضل تكون هاد لا كولور بهذا الشكل اللي عندي في هذا المكان. فوصلت هاد النتيجه بغيت هاد لا فلاش تشوف اتجاه الاسفل دائما في لونغلي فورما عندنا روتاسيون ولاحظوا غير بلا ما نكليكي فقط غير ندوز الكورسور هو تيشونجي لا ديريكسيون ديالو. فغادي ننزل لا بروميير اوبسيون هنايا كليك وندير الريزولتا بحال هكا. غادي نزيد نصغر واحد شويه الحجم بوطون دروا شيفت ومن بعد كوبي ايسي الريزولتا عندي بهذا الشكل. فغادي نقاد هاد الاشياء كاملين لاحظوا وغادي ندفع هادشي بحال هكا بحال هكا هنايا. غادي نجيب هذا معليش ما يكونوش مقادين كليك في هذا المكان غادي نسيليكسيوني كلشي ونمشي من بعد لونغلي فورما في هذا المكان اليني هنايا وغادي نقول ليه سونطري باش يجيو في نفس الخط هنايا. او ميم طون بغيت ليسباس ما بين هاد لي فورم يكونوا مقادين فدائما في لونغلي فورما في نفس البوطون اللي هو اليني كاين اون اوبسيون اللي هي ديستريبيو فيرتيكالمون بمعنى ليسباس ما يكونش بشكل عشوائي ولكن يكون نفس ليسباس ما بين واحد وهاد لا فلاش يكون نفسه ما بين لا فلاش وما بين جوج وكذلك ما بين هاد لي فورم اللي عندي هنا. فهادو البوان فور ديال لوبسيون اللي هي اما ديستريبيو فيرتيكالمون او ديستريبيو بمعنى ليسباس مثلا اوريزونتالمون. فغادي ننزل بالنسبه ليا ديستريبيو فيرتيكالمون الريزولتا غادي يكون بهذا الشكل ومن بعد كليك ونجليسي هاد الاشياء هنايا. بعض الاحيان كنا نديرو جروبي هاد لي زوبسيون دائما هما سيليكسيوني. لاحظوا في لونغلي فورما وعندي لوبسيون في هاد المكان جروبي كليك في لو فيد ولا هذا بحال هاوتو اون سول فورم هنايا. حتى لو وقعت في خطا وبغيت نتحكم في جزء من هاد لو جروب شنو عندي لوبسيون هي ديسوسي بمعنى كل واحد تيرجع بوحدو مستقل. فغادي نخلي لوبسيون اللي هي جروبي بهذا الشكل ونتحكم فيهم مثلا ندفعهم واحد شويه من الاسفل بحال هكا. هنا بانت لي سي بون هنايا. فدائما في هاد لو فولي غادي نرجع لو ريزولتا فينال وغادي نجيبو تيتر دو باراغراف لو تري ومن بعد ان باراغراف في هاد المكان غندير ريدوير. بالنسبه لو تكست غادي نخدمو غير من هنايا هنا كليك وندير شيفت بلو كلافيي باش ندير اون مولتي سيليكسيون كذلك شيفت هنايا باش نسيليكسيوني تيتر زائد لو تري زائد لو باراغراف. فدائما في لونغلي اكوي كليك على لو بوطون اللي هو سمحوا لي ماشي كولي ولكن كوبيي هو هذا لو بوطون اللي عندنا في هذا المكان. فهنا كوبيي غادي نرجع في لاباج 2 كليك غير في هذا لو فيد هنايا ومن بعد دائما في لونغلي اكوي كليك على كولي ريزولتا عندي بهذا الشكل. فهذا غادي ندفعو بحال هكا وغادي نصاوب بواحد بواحد تيتر دو باراغراف نجيبو هنايا كليك غادي نجيبو عالي واحد شويه مثلا بحال هكا. هذا كذلك يكون بهذا الجانب غادي نقادو بفورما وهنا لارجور غادي نزيد في لا لارجور واحد شويه. هذا ندفعو على اليسار ونخدم بلي توش دو ديريكسيون ديال لو كلافي باش نقاد او نتحكم مثلا في كل شيء مثلا على اليمين او اليسار. هنا بغيت هذا لو تري بغيت يكون من الخلف يعني ما يكونش باين هنايا فلوبسيون ريكولي ميتر اون اريير بلان ريزولتا عندي بهذا الشكل. او ميم طون شنو باقي لي لو باراغراف نجيبو بحال هكا ومن بعد هنايا نقاد هذا نجيبو حتى للاسفل بحال هكا ونحاول نقاد هاد الاشياء. نحط الكورسور من بعد لو ا ومن بعد روتور اريير بلو كلافي غير باش نقاد لو تكست عاوتاني من بعد لو اي بحال هكا
retour arrière, la touche retour arrière. هنايا مثلا source كذلك نقاد هاد الاشياء هنا تبقى في المكان ديالها. باج كذلك، ومن بعد ميزون باج بهذا الشكل هنايا. فغادي ندير كوبي غير هاد الاشياء، بوطون دروا كوبيي، ونجي في هاد المكان اسباس بلو كلافيي بوطون دروا، من بعد كولي بهاد لوبسيون اللي عندي هنايا، غير باش نتحصل على لو تكست بهاد الشكل هنايا. فوصلت هاد لو ريزولتا هنايا سي بون. غادي نرجع لو ريزولتا فينال. صوبنا هاد لو فولي، غادي نصاوب هاد لو فولي اللي عندي هنايا، ومن بعد غادي نصاوب لو فولي ديال الميليو اللي مكتوب فيه سيرفور في هاد المكان. بالنسبه هذا اللي عندي في هاد المكان، او غادي نرجع لا فيرسيون بي دي اف. هنا غادي نافيشي لا باج كامله. فهذا سي ان كومبوزون، يعني نفس المنطق اللي خدمنا. سمحوا لي، غادي نرجع للبي دي اف، نرجع لا بروميير باج. فنفس لوبسيون اللي خدمنا بها التكنولوجي هي اللي غادي نخدموا بها هاد السيرفور في هاد المكان. فندير ريدوير، كليك غير في هاد المكان، انسيرسيون، ومن بعد في لو جروب اللي هو بلوك دو كونستركسيون عندنا لوبسيون اللي هي كومبوزيسيون دو باج. ومن بعد عندنا بليزيور موديل. لو موديل اللي غادي نخدم به هو هذا بورتاي، ومن بعد كاتبين ديسبوزيسيون 3، ان كليك، ومن بعد كليك غليسي ونجيبو في هذا المكان مثلا بحال هكا. فهنايا سي بون. مثلا عندي هنايا تكست، غادي نبدل ونكتب سيرفور، وفي نفس الوقت كليك على باراغراف، عندي لو بوطون اللي هو ريبرودوير لا ميزون فورم، ونابليكي على الكلمه سيرفور. هنايا مشات كامله كاع، غادي نعاود باراغراف هنايا، وغادي نسيليكسيوني سيرفور بحال هكا بوحدها. فوكاو طحت في هذا لو بروبليم ماشي مشكل، كليك، ومن بعد غادي نابليكي لو غرا، وغادي نابليكي هنايا لا كولور بهذا الشكل. هنايا سي بون. او ميم طون هاد لو تكست غادي نجيب ندير كوبيي كولي لو تكست، بوطون دروا كوبيي، ونجي في هذا المكان بوطون دروا، ومن بعد كولي لو تكست كذلك هنايا. ملاحظه الا درت بحال هكا، لاحظوا غادي نوقع في واحد ليغور، بمعنى لا عطيتو البال ليماج ما تتبقاش الشكل ديالها بشكل ايجابي. فغادي ندير كليك باش نسيليكسيوني لو كومبوزون كامل، ومن بعد ندخل لونغلي اللي هو فورما، ومن بعد ديسوسي. اون فوا تندير ديسوسي، كل كومبوزون تولي بوحدو، بمعنى ليماج تتولي بوحدها، كذلك لو تكست، كذلك هاد لو باراغراف اللي كاين هنا. يمكن لي ندير كليك ولاحظوا نجيب لو تكست هنا، بمعنى تولي مستقل على لو كومبوزون. فهنا ندير انولي، وغادي نمشي نجيب لو تكست، او ديجا لو تكست كاين بحال هكا. فهنايا ندير هذا مثلا اكوي، ونعطيه لو سونتر في هذا المكان هنا. يمكن لي نزيد واحد شويه ديال لو تكست بحال هكا. سي بون. في هذا المكان هنايا بالنسبه لو تكست. لي زيماج عندنا في هذا المكان. بالنسبه لا بروميير ايماج غتكون هي هذه، ان كليك ومن بعد كليك غليسي بحال هكا. بالنسبه لا دوزيام ايماج مثلا هي هذه. ملاحظه، لاحظوا هنايا ملي تنحط الكورسور ما تيعطينيش هذاك لو بوطون، ماشي مشكل، كليك وغليسي بحال هكا غير باش ليماج تبدل الحجم ديالها، ومن بعد كليك في هذا لو بوطون نغليسي حتى نوصل في هذا المكان. بقات لا ديرنيير ايماج هي هذه. فهنايا هاد ليماج كليك ومن بعد نغليسي ونوصل في هذا المكان. فعندي سيرفور في هذا المكان، ومن بعد بغيت نابليكي لو ستيل ديال لي زيماج اللي عندي هنايا. فندير كليك هنايا، دوب كليك على ريبرودوير لا ميزون فورم، نمشي ندخل لاباج اللي هي فيرسو، ومن بعد كليك في وسط هاد ليماج، كليك في وسط من هادي، ومن بعد كليك في وسط من هادي، نمشي ونديزاكتيفي لوبسيون اللي هي ريبرودوير لا ميزون فورم. ريزولتا عندي بهذا الشكل هنايا. فعندنا السيرفور. بالنسبه للسيرفور غادي نبدل لا كولور ديال البوردور، غادي نمشي للفورما، وما بغيتش كولور هنا بلو كلير، لا رومبليساج، او سمحوا لي ماشي رومبليساج، كونتور دو فورم. وغادي ناخد هاد لو بلو اللي عندي في هاد المكان باش يكون مناسب مع لو بلو اللي خدمت به في وسط ديبليون، واللي عطيتو مثلا ككولور ديال لي تيتر. فهنايا سي بون. بالنسبه هاد لو فولي بقات لي لا بارتي ديال الميليو، غادي نرجع لو ريزولتا فينال. هاد المكان اللي مكتوب فيه سيرفور تاع هذا سي ان كومبوزون. فندير ريدوير، كليك غير في لو فيد في هاد المكان، ومن بعد نمشي لونغلي اللي هو انسيرسيون، هنا كومبوزون دو باج، وغادي ننزل لو كومبوزون، غادي يكون هو هذا اللي عندي في هذا المكان. واحد الدقيقه غادي نديفيلي هادو. لاحظوا كاين بليزيور كومبوزون، ملاحظه غلط، ماشي هذا. فلو كومبوزون اللي خدمت به هو هذا اللي كاين في هذا المكان. فان كليك، ومن بعد نديبلاسي لو كومبوزون بحال هكا بهذا الشكل.
بالنسبه ليماج هنايا كليك وغادي نرومبلاسيها بهاد ليماج اللي عندي هنايا. فما عطانيش لو بوطون باش يمكن لي نديبلاسي ليماج، كليك وغادي نرومبلاسيه او هلا كيبان، فكليك ونجليسي حتى نوصل لهاد المكان هنايا. نفس لاستوس غادي نسيليكسيوني هاد ليماج accueil ومن بعد reproduire la mise en forme ونابليكي لا mise en forme على ليماج اللي عندي هنايا. بالنسبه لو تكست دو غادي نكتب serveur، غادي يكون بلو غرا هنايا غرا. وبالنسبه لو تكست اللي عندي في هذا المكان غادي ناخذ شويه ديال لو تكست من هنايا بحال هكا، بوطون دروا كوبيي، ونجي في هذا المكان بوطون دروا كولي غير بهذا الشكل. لو تكست غادي نسيليكسيوني هذا اللي عندي هنايا وندير reproduire la mise en forme ونمشي نسيليكسيوني غير بهذا الشكل. او ميم طون دوبل كليك نسيليكسيوني كلشي، نعطيه نابليكي لو غرا ونعطيه لا كولور بلونش هنايا بحال هكا في هذا المكان. فهنا سي بون بالنسبه لو تكست. بالنسبه مثلا لو تيتر هو هذاك ليماج وبقات لي لا كولور لا مشات هنايا، لا كولور تكون مختلفه بمعنى لا كولور بلو هنايا اللي خدمت بها في وسط ديبليون. فغادي نسيليكسيوني هذا كليك ومن بعد نمشي لونغلي فورما ومن بعد عندنا دو زوبسيون رومبليساج نتيستي بهذا هنايا سي بون. و او ميم طون لاحظوا كونتور دو فون غادي نعطي هاد لا كولور بهذا الشكل باش لو ريزولتا يكون عندي بهذا الشكل هنايا بحال هكا. فهنا تنشوف مثلا صوبت كاع الاشياء هنايا سي بون هكا. باش ندير لو تيست غندير افيشاج ومن بعد بلون دو مونتاج، كليك غير في لو فيد ريزولتا فينال عندنا مثلا لا بارتي اللي هي لو فيرسو بهذا الشكل. فعندنا لو ريكتو فيرسو ديال ديبليون. بقات اخر ايتاب تنمشيو للفيشي هنايا ومن بعد اكسبورتي ومن بعد لاحظوا كريي بي دي اف هنايا. فقط ان كليك غادي نمشي لو دوسيي اللي هو ديبليون 3 فولي ريكتو فيرسو كومبوزيسيون 1 بي دي اف، يمكن لكم تبدلوا الاسم ديالها. فغادي نكليكي على البوطون اللي هو بوبليي، فنتسنى غير واحد شويه ومن بعد تتحل ديريكتومون. لاحظوا هنايا كوم بي دي اف كومبوزيسيون 1 بوان بي دي اف وعندي لو ريزولتا فينال. غندخل لا دوزيام باج هي هادي، فعندنا لو ريزولتا فينال هنايا.